تعدد الشغف مشكلة بيعاني منها ناس كتير، وأنا كنت برضه بعاني منها في يوم من الأيام. وفي الفيديو ده أقول لك اللي أنا اكتشفته عن الموضوع ده يعني. قبل ما أبدأ الفيديو هيتقسم لجزئين، مش جزئين اللي هو فيديوهين، لا الفيديو نفسه نصين. النص الأول من الفيديو هشرح لك فيه هل اللي عندك ده تعدد شغف أصلا ولا لأ، لأن ناس كتيرة فاكرة إنها عندها تعدد شغف لكن هي ما عندهاش أصلا تعدد شغف. طب لو أنت طلع عندك النص التاني بقى يشرح لك إزاي تقدر إنك تتعامل معاه، بس طبعا مش هعرف أشرح كل حاجة لكن هشرح اللي هقدر عليه يعني. فنبدأ بأول جزء، هل اللي عندك ده تعدد شغف ولا لأ؟ هل أنت فعلا بتحب حاجات كتير؟ يعني أنت بتحب فعلا البرمجة مثلا وبتحب المونتاج وبتحب مثلا اللغات، ولا أنت ما جربتش بس شفت فيديو بيقول لك البرمجة حلوة فأنت حبيت البرمجة وقررت تتعلم برمجة؟ أنت ممكن تبقى قاعد بتقلب في اليوتيوب شفت فيديو بيقول لك إن البرمجة ده شيء جميل وبتاع وكل الكلام ده، رحت انت قلت ايه ده، انا عندي شغف للبرمجه وبحب البرمجه، بس انت عمرك ما جربت تتعلمها ولا تجربها اصلا في حياتك، لكن لمجرد انك شفت الفيديو فكرت انك بتحبها، فتقعد تقول بقى انا تايه ومش عارف اتعلم ايه ولا ايه ولا ايه. طب تعرف منين ان انت بتحب الحاجه دي فعلا؟ انك شفت وليكن فيديو بيقول لك ان البرمجه دي شيء حلو، رحت جربت البرمجه 15 20 ساعه، فهمت اساسياتها واديتها وقتها وحقها فعلا، فلما جربت لقيت نفسك مبسوط وانت بتعملها وفرحان فعلا، هوب يبقى دي فعلا حاجة انت بتحبها. طب لو انت بقى شفت فيديو وجربته لقيتها انت مش عاجباك، خلاص وقتها ده مش شغف، مش حاجة انت بتحبها اصلا. فمن الالف حاجة اللي انت كنت عايز تتعلمهم وفاكر نفسك عندك تعدد شغف، لما تيجي تجربهم ورا واحدة ورا واحدة ورا واحدة تلاقي نفسك رسيت على واحدة ولا اتنين، فوقتها تبدأ تديها اهتمامك وما الى ذلك يعني. فهي دي الفكرة مختصرة، انت مش معنى انك شفت فيديوهات بتتكلم عن كذا حاجة انك انت بتحب كذا حاجة، فاهم قصدي؟ هم بس حفزوك ليها، لكن انت بتحبها ولا لا فعلا مش تعرف الا لما تجرب. فانت جرب وبعد ما تجرب هتعرف بتحبها ولا لا. طب لو انت بقى جربت كله ولقيت عندك ان هم تعدد شغف فعلا، هتعمل ايه؟ بكل بساطه انت المشكله اللي انت فيها ان انت لازم كل حاجه، يعني شايف ان كل حاجه لازم تطلع منها دخل، لازم تطلع منها فلوس، فبتحب البرمجه لازم تعمل فلوس من البرمجه، تحب الرسم لازم تعمل فلوس من الرسم. فلا، مش شرط انك تعمل الحاجه دي كل يوم، ومش شرط انك تعمل منها فلوس. يعني انا اديك مثال، انا واحد مثلا، او مش انا يعني، اديك مثال بعيدا عني، شخص مثلا بيحب المونتاج، الرسم، القرايه، البرمجه، الاربع حاجات دول، هيختار حاجه منهم اللي هو شايف نفسه احسن حاجه فيها، وليكن البرمجه، ويبدا دي اللي يطورها عشان لو حب يعمل منها فلوس او الكلام ده. طب الباقي بقى مثلا الرسم والقرايه والمونتاج مثلا، المونتاج ممكن يستعمل المونتاج في ان هو يعمل فيديوهات يروج بيها للبرمجه، اللي هو الشغل البرمجه الاساسي بتاعه اللي هو بيعملها، فيعمل بيها فيديوهات تروج، فايه بقى بيعمل هوايتين من هواياته، فبقى عنده من تعدد الشغف ده حل مشكلة اتنين، ان هو اتعلم برمجة وبدأ يشتغل بيها، وبالمونتاج اللي هو اتعلمه بدأ ان هو يعني يروج للشغل البرمجة بتاعه، فاهم قصدي؟ طب القراية والرسم ببساطة مش لازم تعملهم كل يوم، مش لازم تطلع منهم فلوس، اقرا عادي، او حتى لو هتقرا كل يوم 10 20 صفحة، 10 20 صفحة يعني حوالي نص ساعة، ساعة إلا ربع، ساعة إلا 10 دقايق، حاجة زي كده يعني على حسب سرعة قرايتك. والرسم يعني ارسم مرة كل جمعة، مرة كل جمعة وسبت، فاهم قصدي؟ اعملها بشكل بس اللي هو تتبسط بيه، مش لازم كل حاجة يبقى عليك توتر ان انا لازم اطلع منها فلوس ولازم اتقنها، لا مش شرط، ما حدش قال كده قبل كده، هي دي الفكرة وما فيها. مش لازم كل حاجة تتقنها 100%، مش لازم كل حاجة تعمل منها فلوس كتير.